إذا كان هذا تصريح بخصوص أهداف المنتخب الوطني في الكان المقبل. زين عمر، أعيد الترحيب بك مرة أخرى. جمال بالماضي كان واضحا وكان منطقيا في حديثه عن أهداف المنتخب الوطني في الكان. قال يجب أن نفرق بين الطموح وبين أن نذهب بنية أننا سنتوج بكأس أفريقيا للأمم، وبالتالي ربما نبيع الوهم للجماهير الجزائرية العارضة التي تنتظر المنتخب الوطني. بين الطموح والنية في التتويج أراد بالماضي أن يفرق بين هذا وذاك، وبالتالي يبعد الضغط نوعا ما عن اللاعبين. يعني بالماضي كان واضح منذ البداية. أنا نظن يعني بالماضي تكلم على بعض البلاطوات، ولكن يعني أنا نقول لك بالماضي عنده الحق يعني 100%، ولكن أيضا نقول أن بعض البلاطوات أيضا عندها الحق تتساءل على الأهداف تاع الفريق الوطني، لأن نعرف لما أوتي بجمال بالماضي يعني بين قوسين اللي نقدروا نقولوا يعني سلك زمام الامور، حتى يعني سلك بعض الرؤوس في الفيدراليه الجزائريه لكره القدم. كانت الاشياء واضحه، يعني عند يعني قدوم بالماضي وعند امضاء العقد تاع 4 سنوات كان الهدف هو الوصول الى المربع يعني الذهبي، المربع الاخير من كاس افريقيا. ولكن يعني احنا كجزائريين كاخصائيين كاعلاميين يعني اللي نعرفوا حقيقه الوضع الفريق الوطني اللي كان منهار تماما، يعني لازم واحد يقولها بصريح العباره في وقت مضى، وخاصه في وقت يعني الناخب السابق رابح مجار. نظن ان يعني المهمه كانت صعبه، لان كان على جمال بالماضي يعاود يعني يبني فريق ويمد روح جديده لهذا الفريق. نظن ان يعني شفنا عوده يعني بعد قدوم جمال بالماضي كانت عوده الروح، اللاعبين ولاو يعني يجوا للمنتخب الوطني باراده يعني كاين اشياء وين خلات اللاعبين يرتاحوا نوعا ما لطريقه العمل. كان منطقي؟ لا كان منطقي، لان اليوم يعني ما لازمش الواحد يتسرع، ولا لازم يكون واحد واقعي. الواقعيه ان الجزائر في كل تاريخها ربحت كاس افريقيا وحده في 1990 في الجزائر. ما عدا ذلك كانت عندنا مشاركات مشرفه. نقدر نقولوا في 2010 واحد ما كان يستنى المنتخب الوطني بعد الهزيمه ضد الملاوي 3-0، ولكن المنتخب الوطني لحق الى النصف النهائي وخسر ضد مصر، ولو يعني خساره قعدت في الاذهان ويعني كانت مره، ولكن الظروف تختلف نوعا ما. ظروف تختلف. يعني اليوم واش نقول لك، جمال بالماضي في تصريحاته في حتى يعني في العديد من المرات لما ادلى تصريحاته يعني في في الندوات الصحفيه كان منطقي وكان مقنع يعني تماما، لان يعي ما يقول ويعرف يعني خدمته يعرفها مليح جمال بالماضي. ولذلك اليوم انا نقول لك يعني جمال بالماضي عنده يعني ان ديسكور اللي يتكلموا مع اللاعبين، وعنده ايضا يعني ان ديسكور اللي يتكلموا مع الشعب، لان الشعب انا نظن ان الشعب واقعي. ولكن كاين بعض البلاطوات حتى هو قال لهم يعني اذا عندكم مشكل مع ناس اخرين في الفيدراليه ما تجوش ديروا لنا يعني بريسيون ولا ديروا لنا ضغط سلبي، لان انت ما تفاهمش مع يعني فلان او فلان. ولذلك يعني جمال بالماضي قلت لك كان منطقي وكان نعم. زين عمر، عرجت على نقطة مهمة. قلت بالماضي جاء لإعادة بناء المنتخب الوطني. هو في الندوة الصحفية صباحة اليوم رفض هذا المصطلح، لا يرغب في أن يقول أنا جئت لبناء أو لإعادة بناء المنتخب، لأنه يعتبر بأن مثل هذه الخطابات هي صفة لاصقة بالمدربين الذين يبحثون عن ربح المزيد من الوقت. قال أنا ليس من أولئك يعني المدربين الذين يربحون الوقت. لا هو يعني وتمديد العقود أيضا. بالعامية هو حاب يقول لك يعني بالفرنسية مش باز ان اوبورتونيست، يعني ماهوش اوبورتونيست اللي جاب انتهازي باش يعني يربح الأموال ولا يمضي عقد مدى طويل ويقول لك أنا نبني ونعمل تكوين. لا، الفريق الوطني ليس للتكوين. ولكن لما احنا نتكلموا ونقولوا يعني عودة بناء منتخب، حقيقة هي عودة بناء منتخب ولكن ليس تكوين. اليوم جمال بالماضي لو تتاح إليه الفرصة باش يربح بالكان أو رايح يربح الكان ما يقولش لا. صحيح. يعني حتى في المقابلات شفناه، يعني في كل المقابلات اللي لعبهم وين كان يعني فوق يعني مقعد البدلاء على خط التماس، شفنا حتى بالماضي في نهاية المقابلات ما كانش عنده صوت، يعني ما يبيردي لافوا تاعو تالمو كان يعيط على اللاعبين على التمركز على
انسان اللي يعني يمد 100%، ما يعرفش يكذب ولا ما يعرفش ماهوش انسان اللي يخدم امواتي، يعني انسان اونجاجي اللي يخدم 100%، اللي نحسوه في العمل تاعو اليومي في التدريبات، يعني انسان اللي يحب العمل تاعو. ولذلك اليوم زيد على ذلك اليوم يدرب المنتخب الوطني، منتخب بلاده، يعني هذا فخر واعتزاز وزياده يعني لمدرب كجمال بلماضي. ولذلك انا نظن هو لما يتكلم هو يسجستيفي، سي نورمال باش الناس ما تقولكش يعني غدوه اذا ما مشاتش يعني يقول لك لا، ولكن حقيقه هو اعاده بناء منتخب اللي كان مدمر تماما، ونقولها بعد ذهاب غوركيف المنتخب دمر، يعني منذ ذهاب غوركيف بعد تعاقد تصادم بين اللاعبين والمدربين، ايضا يعني تعاقب مدربين عديد، يعني بالماضي وجد ورشه مفتوحه، مشاكل انا يفكرني السياق الرياضي مجيء بالماضي، يفكرني انا يعني كصحفي، يفكرني في مجيء الي لوزيتش لما اتى. الي لوزيتش كانت عنده طريقه عمله، وين هو يعني الي لوزيتش عمل دياغنوستيك يعني للفريق الوطني، قام باستبدال مجموعه بمجموعه اخرى، قام يعني باشراك لاعبين جدد اخرين. اليوم ايضا بالماضي قام باشراك، اليوم لما ترى مثلا لكي نعود الى الموضوع، لما ترى لاعب كبوداوي، انا نقول يعني شيء جميل، لان ايضا في وقت الي لوزيتش كنا شفنا لاعبين جدد، كنا شفنا سليماني مثلا اللي اليوم الحق للعالميه، شفنا سعيد بن كلام. الخيارات نقطه بنقطه فقط، لا يعني هذا مثال فقط. نتحدثوا بما انك تحدثت عن بعض اللاعبين، نتحدث مثلا عن فوزي غلام في تصريح له جمال بالماضي بخصوص عدم استدعاء فوزي غلام. قال بان هذا الاخير تردد بصيغه غير مباشره، تردد في المجيء للمنتخب الوطني بداعي انه ليس جاهز للعب مع المنتخب الوطني، لكن في المقابل لاحظنا بان غلام لعب مؤخرا مع نادي نابولي، سجل مع الفريق، والمشاركه في كاس افريقيا للامم ربما تسيل لعاب اي لاعب. يعني كيف لغلام ان يرفض المجيء؟ حسام، يعني انا نعطيك جوابين في شقين. الشق الاول لما نتكلموا على بالماضي، انا نظن ان بالماضي كان دبلوماسي، وهذا يعود لان اللاعب يعني يكون يعني لاعبه وراح يتعامل معه في المستقبل حتميا يعني، ولكن كان دبلوماسي، وكان نقول لك ديسو من طرف اللاعب غلام، لان كان يستنى ان غلام يلبي يعني الدعوه تاع الفريق الوطني، لان اللاعب حياه لاعب متكونه من يعني اشياء جميله، من اصابات، هذه هي يعني حياه لاعب في كره القدم. ولذلك ما لازمش تكون يعني تخاف ولا، لان خاصه لما يكون يعني الدعوه تكون دعوه منتخب وطني تاع بلاد. ولذلك يقول لك يعني جمال بالماضي كان دبلوماسي. باش نعود الى غلام نوعا ما عاش فتره يعني صعبه وعصيبه جدا بعد الإصابة الأولى، عاود صارت له إصابة ثانية. ولذلك غلام نظن يعني ولا متردد وخايف شوية على يعني لا كارير، المسيرة تاعو الكروية. ولذلك نظن دان كوتي يعني كاين نوع من يعني لا لوجيك، ولكن نوعا ما لما يكون منتخب وطني، انا نظن ان غلام اللي لعب اكثر حوالي 18 ولا 17 مقابله في السيري يعني الايطالي، وين معروف بالاندفاع البدني، نظن يعني ما كانش عليه باش يتردد، لان هذا نداء فريق وطني، هذه كاس افريقيا. ولكن ايضا تعرف في اوروبا كاين يعني ضغوطات من طرف النوادي والمدربين، ولذلك غلام كان خايف على مكانته مع ناديه نابولي، سامحني، اللي كان يتكلم على انتداب يعني ظهير ايسر اخر مكان غلام. حتى نثري قضيه غلام اكثر، دعنا نتابع التصريح حول فوزي غلام من طرف جمال بالماضي ثم لا نعود. C'est comme dire Belfodil qui est blessé à la cuisse. Belfodil n'est pas blessé à la cuisse. Je ne suis pas censé en dire plus, mais en tout cas, il n'est pas blessé à la cuisse. Donc pour Fawzi, les choses sont très claires. Fawzi, je vous l'avais dit, je ne sais pas si je vous l'avais dit au dernier stage, nous avons été le rencontrer à Naples, discuter avec lui et évidemment s'enquérir. C'était, je pense, le moins qu'on puisse faire d'un joueur qui a donné aussi pour cette équipe nationale et qui a été blessé pendant un certain temps. Je pense qu'il était important d'aller se déplacer et s'enquérir de sa santé, en tout cas directement. Fawzi m'a fait parvenir, pour être très, très clair avec vous, m'a fait parvenir le message qu'il n'est pas prêt à jouer cette Coupe d'Afrique, qu'il veut profiter
on va dire, de ce temps de vacances pour aller se préparer pour sa nouvelle saison. Il n'est pas blacklisté. S'il parle de blacklisté, c'est lui-même qui s'est auto-blacklisté. Si tant est qu'il était blacklisté, en tout cas pas par moi. Parce que quand on blackliste un joueur ou quelqu'un, ce qui ne fera jamais mon cas, à moi, jamais, tant que je suis en sélection nationale, personne ne sera blacklisté. Il y aura toujours des moments difficiles ou des moments peut-être sélectionnés. إذا زين عامر قالها بالحرف الواحد. تنقلت إليه إلى نابولي، تحدثت معه، عبر عن عدم جاهزيته للمجيء للمنتخب الوطني. كيف ترى؟ بالماضي هنا اللي واش يبين ان بالماضي هنا تشوف يعني اللاعب النقطة المهمة هو قال عفوا أنا لا أجبر اللاعب على المجيء للمنتخب الوطني بما أنه ربما يريد الاستعداد للموسم المقبل مع نادي نابولي. شوف قلت لك هنا تشوف الفرق بين يعني مدرب اللي لعب يعني كلاعب سابق لعب في المستوى العالي اللي عاش ايضا فترات ويعرف يعني الاحساس تاع اللاعب. هو كان لاعب عرف فترات، عرف اصابات، عرف يعني سكون ابل دي مومون وين تكون شويه لا سوليتود، وين تحس روحك يعني وحداني. ولذلك بالماضي تنقل وتكلم مع فوزي غلام، ولكن هو كان حاب ينفذ الاشاعات تاع وين الناس تكلمت وقالت ان يعني الفيدراليه هي اللي حطت بالماضي في القائمه السوداء. يعني كاين ناس اللي بدات تخرج اشاعات وتتكلم على يعني ان غلام ان سوء مفاهمه مع بعض يعني بعض الاشخاص من الطاقم الفني. كاين ناس كانت حابه تعطي بعد اخر الى قضيه الطبيب ايضا، قضيه الطبيب. كاين اشياء يعني تاع يعني لو سيرتيفيكا ميديكال اللي بعثوه يعني لما غلام ما جاش. ولكن بالماضي بصريح العباره قال لك انا ما عندي حتى مشكل شخصي مع اللاعب، ماهوش في القائمه السوداء، ويعني في المستقبل لما يكون جاهز 100% نعيط له. هنا قلت لك يعني هنا كاين تحليلين. التحليل الاول كاين لاعب نقدروا نتفاهموه اللي ماهوش 100% جاهز بدنيا وذهنيا، اللي ما حبش يعني من حقه بالك باش ما يديرش كاس افريقيا وين يفا باسي كوتي وبعد الناس تلومه، ولا بالك ماهوش جاهز وحب يجهز نفسه باش تكون له عوده قويه. وبالماضي كان متفاهم 100%. ويعني انا يعني كما يقال لحاجه في نفسه. لا في المدربين يعني هما يحبوا ان اللاعب يكون صريح. لما ما تكونش جاهز يفو ميو تصرح انك ماهوش جاهز. يعني وكان جا غلام وكان يخلق مشاكل ومن بعد ما يلعبش يصراو يعني مشاكل في المجموعه، كانت الناس تلومه. يعني انا افضل لاعب اللي يكون صريح ويقول لك ماهوش جاهز لا ذهنيا لا بدنيا، ويفي باس على كاس افريقيا افضل من انه ياتي المنتخب وهو ليس جاهز. يعني هو ما جاهز، ما يلعب، ما يعني ما يصلح حتى يعني حتى شيء يدي يعني مكان لاعب اخر، ويزيد بالك يصراو له مشاكل. لان نعرفوا ان مجموعه لما تعيش يعيشوا يعني سويا لمده اكثر من شهر، لان اليوم يعني على اقصى تقدير على يومين يبدا التربص رسميا في الثالث. يعني في الثالث. ونعرفوا ان كاس افريقيا رايحه تمشي الى حتى 17 جويليه على ما اظن، 19 يعني اكثر من شهر و14 يوم. يعني اذا الجزائر راحت حتى النهائي يعني شي كثير للاعبين باش يقعدوا يعني في كما يقولوا اون جروب. سي با فاسيل باش تعيش فتره طويله مثل هذه، ولما تكون يعني لاعب وما تلعبش وتكون يعني عندك اسم كبير وتلعب في نادي اسمه نابولي في ايطاليا، يعني ماهوش سهل باش تعيش. وحتميا فورمة فارس المدافع الايسر الحالي للمنتخب الوطني، الفورمة تاعو في ناديه في ايطاليا اللي هو مستهدف من عديد من الفرق الايطاليه والالمانيه. ارح بالماضي يعني ارح بالماضي. وايضا اقلق غلام، لان غلام يعرف يعرف ان فارس في الفورمه الحاليه يعني لو بلوس اللي اتى به، يعني الاشياء الايجابيه اللي اتى بها في الفريق الوطني سيكون نوعا ما هو الاساسي في تشكيلات زين عامر. حتى نربح الوقت بخصوص القاطره الاماميه للمنتخب الوطني، استدعاء اسلام سليماني اثار ضجه كبيره بخصوص استدعاء هذا اللاعب الذي لم يوفق في هذا الموسم مع نادي فينرباتشا التركي. بالماضي صرح وقال لم تكن لدي الخيارات اللازمه، وإصابة كذلك إسحاق بالفضيل. لا لما تكلم لي على هذا اللاعب وتكلم لي على نقول يعني لوكا هذا يعني سليماني، أنا عندي تفسير آخر. لأن اليوم ما نتكلموش على ضجة، احنا كصحفيين نتكلموا على التصريحات اللي أدلى حتى الناخب الوطني. تابعت الندوة الصحفية
قال على الأقل لدى الجماهير، يعني لاحظنا تفاعل من طرف الجماهير في مواقع التواصل الاجتماعي. لا سامحني لما تكلم لي على الذي أصبح معيار مواقع التواصل الاجتماعي، لما معيار حقيقي اليوم، يتحدثوا يعني على معيار حقيقي، يطرحون التساؤل: لماذا يستدعى سليماني؟ لماذا لا يستدعى نعيجي مثلا؟ لا أنا جايك حسام، ولكن لما نتكلموا على قلت لك تصريحات، كنت جاي يعني في نفس السياق تصريحات تاع جمال بالماضي يعني في المباراة على ما أظن ضد البنين، وين ضد البنين وضد طوغو في الطوغو لما ربحنا. بعد المقابله لما دخل الى يعني غرف تغيير الملابس تكلم على اللاعبين لان كانت يعني عطله، تكلم قال لهم يعني اعطاهم التوصيات واعطاهم ان اللاعبين اللي ما يكونوش جاهزين، ما يكونوش شاركوا بانتداب مع الفرق تاعهم، ما يكونوش مستدعيين ويقدر يعني حتى ولكن اليوم احنا وعلاش صارت الضجه وعلاش صاروا يعني لي رياكسيون على مواقع التواصل؟ لان الفاف يعني حطت القائمه بدون تفسيرات، ولكن اليوم لما تسمع الناخب الوطني لما يتكلم ويعطيك تفسيرات، انا نظن انه هو المسؤول الاول والاخير. لان سامحني دوك اني جايك، هو المسؤول الاول والاخير على الخيارات، هو اللي رايح يعني يكون يعني يصرى جوجي بعد النتائج، هو اللي يعني راح يتحمل مسؤوليته. انا على التفسيرات نوعا ما لما يتكلم يعني تقنيا وتكتيكيا اقنعني، لما يتكلم لك يقول لك ان نعيجي ويعني بونجاح عندهم يعني نفس لو ميم ستيل دو جو، يعني لعب يعني واحد. هو وعلاش يعني جاب سليماني؟ هو في الاول كان راح يستدعي بالفضيل، والكون كان على باله ان بالفضيل مع يعني اوفنايم في المانيا ومسجل 16 هدف، يعني عوده قويه ولو في المنتخب الوطني. واحد حتى اللاعب كان ينتظر دعوه لا، ولكن سامحني حسام، اليوم احنا كنا نتكلموها في السابق، اليوم ما لازمش يكون عندنا لا ميموار كورت. كنا نقولوا ان محرز في يعني قبل ما يروح لمانشستر سيتي كنا نقولوا محرز ليستر سيتي ومحرز المنتخب الوطني نفس الشيء، يعني كنا نشوفوا فرق شاسع ومغاير. كنا نتكلموا ايضا على بالفضيل. اليوم هل بالفضيل يعني في السابق كان لاعب متميز في المنتخب الوطني، ولو ما لازمش الناس تنسى كان لاعب في انتر ميلان يعني قبل ما يروح الاوفنايم في السابق. يعني باش تشوف بالفضيل ما كانش لاعب اللي كان يتميز مع المنتخب الوطني، عكس سليماني اللي اليوم راهو احسن هداف المنتخب الوطني. ولكن كاين شيء انا يعني وين نشوف باللي كما يقولوا المنتخب الوطني الناس تعرف ان يفو بروند لو ميور جوور، يعني اللي عنده في فورمه ولياقه ولاعب مباريات، لان عنده اون انتونسيتي دو ماتش في لي جون تاعو وين يدخل منافسه. يعني زين عامر، لم يبقى الكثير من الوقت، يمكننا نستفيد من اسلام سليماني في هذه الوضعيه؟ انا اقول لك كيف يعني؟ انا اقول لك يمكن، لان اسلام سليماني قناص الاهداف، اسلام سليماني عنده ميزه اللي ما يتميزوش بزاف يعني اللاعبين مثله، اللي هو يعني يلعب براسه يعني مليح، وين شفنا في وضعيات صعبه سجل اهداف اللي حتى واحد ما كان بالك يتخيل ان الهدف راح يتسجل. اسلام سليماني مونديالي، اسلام سليماني اذا تذكروا هو اللي سجل اهداف عديده اللي قدر بها المنتخب الوطني يمشي للدور الثاني في كاس العالم، قدر بها المنتخب الوطني يتاهل الى منافسات قاريه. يعني اسلام سليماني اون كونكلوزيون نقول لك لاعب اللي عنده اون غروند اكسبيريونس، ولاعب ايضا اللي في الوقت وين بزاف الناس ما يسناوهش اسلام سليماني يبين بالاحقيه تاعو، ونقدر نقول لك بالك يجيب شحنه اضافيه باش تخليه يعود بعوده قويه لما لا نتمناو له ان شاء الله. يعني اختيار نادي اخر باش يبعث مشواره الكروي من جديد. نعم زين عامر، نظرا لضيق الوقت اشكرك جزيل الشكر. سنعيد ونتحدث ان شاء الله عن هذه المواضيع الخاصه بالمنتخب الوطني في قادم مواعيدنا الرياضيه ان شاء الله. اشكرك جزيلا، شكرا لكم مشاهدينا الافاضل، وشكرا لك لميس ايضا.